احنا نبيعوا بالرخص صاحبي ب 500 صاحبي، فما اكثر من 500 ما تحكيش. الطماطم توا normal، هذه توا normal ما صارتش حتى قبل في عاد معلم، حتى قبل في عاد بن علي الحكاية هذه راهي ما تصيرش. توا 80,000 تدخل للسوق وما تزازيش يا معلم. سوق جديدة في الدوابرة ونقص على قبل. من اللي حلونا l'abattoir كنا نخدموا لاباس علينا، من اللي حلونا l'abattoir لهنا راهو طاح جملة. سوق جديدة طاح. l'abattoir نتاع تونس نتاع الوردية ما عاد سوق جديدة، انتهى سوق جديدة يا حسرة. كنا قبل ندخلوا في 50 و60 و70 حتى ل 100، تو ندخلوا في 6 و7 7 معناها عجور. ما عاد السوق جديد، حلها l'abattoir c'est fini يعني. والله الاسعار قاعدة هي مازال ما ثم حتى شيء، تو ما بين حتى شيء في الرخص ولا حاجة، ما بين حتى شيء. سوق جديد يتميز بالخضره، يتميز بالعلوش، يتميز بالبقري. قبل هذا نحكي لك قبل ما يحل l'abattoir نتاع الوردية، معناها الخيرات الكل عندنا موجودة لهنا. توا ما عادش. كنا قبل نخدموا من ماضي ساعتين نتاع الليل، والبقر مصلي على النبي، يدخلوا لنا مصلي على النبي. تو ولينا الصباح ل 8 نتاع الصباح ندخلوش 5 6 بقرات. النقص هاني قلت لك انا، النقص حل l'abattoir نتاع الوردي، قتل سوق جديد. مش يعانيوا برك، مش يعانيوا برك، شيء كبير، شيء ما هو. هاك انت قلتها هذه، ما انت ماخذ عليها فكرة وتعرفها. جديدة كانت قبل هكاك يا حسرة على جديد. من اللي ما حلنا l'abattoir ما عادش الرخص اللي تحكي عليه، ويرجع السوق يخدم نتاعنا نتاع جديدة. l'abattoir يرجع لوقته يخدم فيه، واحنا ناخذوا وقتنا نخدموا فيه. وعندنا المستلزم نتاعو اللي ماخذوا 3 سنين، ماخذوا 3 سنين وصابهم لهم معناها comptant. تصور انت تو المستلزم ما نعرفش بقداش ماخذوا، وانا ما عادش ينجم تو يخلي هو تو هكا يخدم هكا ومخلي الفلوس المستلزم ومخلي الفلوس. اي بالطبيعة اذا كان جاي باش يخلص بال tranches كل شيء راهو خلاه وهرب، اما هو خلصوا comptant. اللي حال سوق الكباريه تاع الدواب هذاك انتهى. سوق جديدة راهو يا ساعة على l'abattoir هذاك يا معلم. كانت توا ولت التجار كلها تمشي لغادي يا معلم. كان سوق جديدة سوق الخير ودار البركة ودار الهناء يا معلم، واحسن سوق في 24 ولاية. توا من اللي حال سوق الكباريه سوق الدواب تاع l'abattoir ولت العباد كلها تمشي لغاديكا. انت هكا جيت تو في المتناول والله للزوالي. انت هكا جيت تو خلي الشعب ياكل، خلي الزوالي ياكل. هاي يا معلم خلينا نخدموا على رواحنا. ربي فرحي ب 500 صاحبي، 500 فرفر ب 4000 صاحبي. هاك شوف على عينيك كل شيء مريقل صاحبي ب 500، بيع انا بدينار فلفل. خويا هاك شوف 500 صاحبي على عينيك كل شيء. خلي الزوالي ياكل. هاك شوف هاك تسمع على عينيك صاحبي ومعروف. 24 ولاية يدخل جديدة يقول 24 ولاية اللي تقولوا خضرة ساعة على بعضه. اللهم صل على النبي، كل واحد يبيع بمخ. أنا بيع ب 500، أنا بيع ب 500، أنا بيع ب 500، هو يحب 2000 ربي ما بدينار 100. كله يا مالك وفهم وكله من اللي حل سوق الكبارية الدواب هذاك. فلاح يزوز بدينار، هاي ما هو قريب هذا، حاوز كلها فلاح هذا. يجوا كلنا فلاح يشتري بالطبيعة، ما دام سوم معقول يشتري المواطن. لاباس، مازلت كي عملت دوره ما الحالة ماهيش، لكن تشوف الخضرة ما ثمش والغيل. انا والله جيت مؤخر ما نعرفش، والله جيت مؤخر ما نعرفش. غالي غالي الفلفل ب 3800 وب 4000 وب 4400 و600، ياسر فوت من القيمة، فوت من هاي هي. غير اليوم السوق ماهوش باهي، راهو بعد العيد جا ماهوش باهي، ما هو كبير من قديم الدنيا، من كل بلاصة تجيه، من كل بلاصة ميزة فيه كل شيء باهي نتاع الساعة نتاع كل شيء، اما الغلاء ياسر ياسر فوت من القيمة. يا تبارك الله ودي. غير اليوم قلت لك السوق ماهوش لكن الكل مازالت معايده ومازالت مقاد، اما قبل تعرف بعضها. والدنيا لاباس وربي يستر بلادنا وكهو. جديدة خاطر برفق شوية والسلعه من المنتج المستهلك بالسواني تجي لهنا direct. لهنا مش الاقبال على الخضر بركة، حتى على علوش في العيد لهنا ما عندك ما ترى. تفافيه وربي يستر بلادنا، تفافيه وتونس راهي باهيه، تفافيه وربي يستر الناس كل وكاو وربي يعاون.